السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ ان شاء الله تكونوا بخير. يلا بينا نبدأ رحلة جديدة مع الباجينيشن اللي تقريبا بتطلب مني في اليوم مرتين ثلاثة. كل شوية واحد يقول لي الباجينيشن يا باشمهندس. فيلا بينا نتكلم مع بعض النهاردة على موضوع غاية في الأهمية وغاية في السهولة، ولكن في ديتيلز جدا غاية في الصعوبة. ولكن طبعا معانا هنبدأ نبسطها جدا جدا جدا، فلا تقلق. ولكن خلينا ننبه عليك بمعلومة غاية في الأهمية قبل ما تكمل الفيديو أو قبل ما تكمل مجموعة الفيديوهات اللي جاية. لو انت عايز تعرف يعني ايه باجينيشن بصورة سريعة من غير ما تخش في تفاصيلها، فالموضوع دوت مش مناسب معاك، او البلاي ليست دي مش مناسبة معاك نهائيا، لان احنا هنخش في ديتيلز في اعماق الموضوع هناخده فيها وقتنا كويس جدا. ولكن لو عايز تعرف بسرعة جدا يعني ايه باجينيشن، هديك مثال صغير وتتوكل على الله، ما تكملش معانا، لان اللي هيقعد معانا هنكمل في ديتيلز جوه اس دي كي بتاع فلاتر. رقم واحد، رقم اتنين في اللوجيك، رقم تلاتة في الانواع الخاصة بالباجينيشن. فهيبقى فيه مواضيع متفرعة كتير جدا، وفي النهاية كلها في مصلحتك انت. وخليني اقول لك الباجينيشن في 30 ثانية. الباجينيشن يا صديقي، لو انت عندك مكتبة فيها 10,000 كتاب، هل من المنطقي لما احب اروح اقرأ كتاب معين اروح اجيب ال10,000 كتاب، ولا المنطقي اللي انا هروح اجيب 5 كتب واروح بيهم ابدا اقراهم، لما اخلص قراءتهم اروح المكتبة تاني اجيب 5 كمان وارجع البيت اقراهم، بقى معايا 10؟ ده الباجينيشن بكل بساطة، اللي انت بتاخد سمول شانكس من داتا كتير شوية، تبدأ تعرضها على اليو اي للاند يوزر. بعدين لما يخلص ال5 دول او ال10 او ال20، يبدأ او نبدأ نلود ليه مجموعة من الداتا مرة تانية اللي هي ريفريشد داتا. يبقى انا لو معايا 10 واليوزر عمل سكرول في الشاشة لحد تحت، فانا هبدأ اعمل كول مرة تانية للمكتبة بتاعتي، بعد اذنك ابعت لي 5 كمان او 10 كمان، بقى معايا 20. اليوزر خلص قراءة ال20 دول، هروح اجيب له 10 كمان، وهكذا. فكرة انت تجيب له قد ايه بتعتمد على حاجات كتير قوي هنبدأ نتكلم عنها بالتفصيل. هي جزء شوية باك اند، ولكن هنبدأ نتكلم عنها بإذن الله. يبقى دي بكل بساطة يعني ايه باجينيشن. الديتيلز بقى بتاعتها لسه هنتعمق فيها. الفيديو ده ما فيهوش كتابة كود خالص، احنا هنتكلم على الكونسبت. من الفيديوهات اللي جايه هنبدا ناخدوا المواضيع المختلفه الخاصه بالباجينيشن. يعني الفيديو اللي جاي على طول هتلاقيني بكلمك على السكرول كنترولر، ويعني ايه سكرول كنترولر، وايه الاتريبيوتس اللي موجوده فيه، وايه المميزات اللي فيه ان ديتيلز. بقى مش هقول لك ان في حاجه اسمها ليسنر وخلاص، لا، هناخدوا الموضوع بديتيلز شويه، هنطول في الموضوع حبتين. انا بهيئك بس قبل ما تبدا البلاي ليست وتقول ايه ده طويله، ده فلاتر باجينيشن بتتشرح في 3 دقايق. احنا ما بنعملش كده، احنا بناخد الموضوع بما يرضي الله عشان تبقى فاهم يعني ايه الكونسبت ده. لما تسويتش لاي فريم ورك تانية انت راجل قوي فاهم اصلا الكونسبت، مش حافظ كلمتين وبتقولهم وخلاص. يبقى دي اول حاجه. دلوقتي هناخده مع بعض حاجه مهمه قوي، وهي انواع الباجينيشن. ولكن قبل ما ناخدها خليني اقول لك حاجه تانية. لو انا جبت من مكتبة اللي انا كلمتك عنها 10,000 كتاب مرة واحدة، ايه اللي هيحصل؟ اولا الميموري بتاعي هيبقى كبير شوية. يعني ايه؟ يعني انا جبت الكتب كلها، ده انا عايز لي مكان محترم احط فيه الداتا دي. اذا الميموري بتاعتي مش هتبقى احسن حاجة، هيبقى معايا داتا كتير جدا. اولا الموبايل ممكن يبدأ يكراش، ثانيا السيرفر 100% هيجيب لك الداتا دي في وقت كبير جدا. يعني لو انا رحت جبت من المكتبة 10,000 كتاب، اكيد هياخد مني مثلا ايه 5 6 7 ثواني. الرقم ده ضخم جدا. احنا بنتعامله مع الريكوست اللي رايح والريسبونس اللي راجع بالملي سكند. لما الاند بوينت اقول لك دي بتاخد مني اكتر من ثانية، فانا كده بتكلم في رقم ضخم جدا. لما اروح اجيب كل الداتا اللي موجوده اكيد هياخد مني وقت كبير، واكيد ولا بد ان الابلكيشن هيكراش، لان حجم الداتا مش هيقدر يهندلها. في الاخر ده موبايل ابلكيشن مش ويب سايت. هتقول لي ايه ده؟ وفي الويب سايت اقول لك الويب سايت ممكن يعني نتخلى عن شويه حاجات، لان كده كده الويب سايت بيبقى قوي شويه، ولكن موضوع التايمنج في الريسبونس ما نقدرش نتكلم فيه.
يعني لو الاند بوينت خدت مني اكتر من ثانيه فانا كده بهزر. يبقى انا دلوقتي لما اكلمك عن الباجينيشن هقول لك ان انا هروح اجيب قطع صغيره من الداتا من الداتابيز وابدا اعرضها لليوزر. لما يخلص قراءه القطع الصغيره دي هبدا اجيب قطعه تانية، يبقى انا باوبتمايز الميموري، يبقى انا باخد بالي الميموري بنشيل فيها ايه بالظبط، اليوزر بيشوف ايه، ولما يجي يعمل سكرول هبدا الود ليه مجموعه من البيانات مره تانية. اذا هو في النهايه مش هيحس باي حاجه، كيوزر اكسبيرينس الموضوع 100% مظبوط، مفيش فيه اي مشكله. طيب فتعالى دلوقتي نبدا مع بعض بالتايبس الخاصة بالباجينيشن، لان هي ليها اكتر من تايب واكتر من طريقة ممكن تهندل بيها الباجينيشن. ويلا بينا نتكلم عن اكتر واحدة مشهورة جدا، ايه هي؟ الليميت والاوفست. اكتر واحدة مشهورة فيهم حاجة اسمها اوفست وليميت، اللي هي تقريبا متعارف عليها في الباك اند بشكل كبير جدا. طيب دي بتمشي ازاي يا هندسه؟ تعالى اقول لك بكل بساطه الاوفست والليميت دي بتمشي ازاي. تعالى نتخيل ان انا هجيب مجموعه من البوستس، الاند بوينت بتاعتي اسمها بوستس، دي نتخيل ان هي اند بوينت يعني. فهقول لك والله يا هندسه انا هبعت لك كويري بارامتر اسمها ليميت، والليميت دي بتيكوال رقم معين انا اللي بحدده، وليكن في الكيس بتاعتي 20. وهقول لك كمان يا باشمهندس انا هبعت لك غير الليميت دي حاجه اسمها سكيب. طبعا الاند دي اللي هو انت بتبعت اكتر من كويري بارامتر، فهبعت لك برضو حاجه اسمها سكيب، وليكن المره دي هبعتها لك 40. هو ايه ال40 دي؟ معنى كلمة 40 يا صديقي العزيز اللي انت جيب لي البوستس من 41 لحد 60. يعني معنى كده اللي انا اصلا كان عندي من 1 ل39 او ل40 اللي هو رقم البوستات. طبعا انا في اول مرة في الانيشاليزيشن ببعت له السكيب ده بايه؟ بزيرو. ما تعمليش سكيب لحاجه، هات لي الليميت بتاعك 20 وما تعملش سكيب لحاجه، انا كده كده عايز كل الداتا. طبعا سكيب دي متغيره، يعني ممكن تلاقي باك اند ديفلوبر عامل الريستفول اي بي ايز بتاعته مش مستخدم فيها السكيب، يبقى مستخدم فيه حاجه اسمها بيج. يعني بعت لي بيج 1 2 3 4، بيج 1 دي بوست من رقم 1 لرقم 20، بيج رقم 2 من 1 ل 20 لحد 40 لو انا قايل له ان الليميت بتاعي بكام؟ ب20. طيب يبقى دوت كده بالنسبه لنا يا صديقي اول نوع. طب تاني نوع من الانواع الباجينيشن المتعارف عليها وهي الانفينيتي سكرول. والانفينيتي سكرول ديت اللي احنا هنبدا نشتغل بيها لانها فعلا مميزه جدا في حاله الموبايل ابلكيشن. طبعا مش بقول لك ان الباقي لا، ولكن الانفينيتي سكرول هي افضل واحده كيو اكس، كيوزر اكسبيرينس. وهنا بنعمل ايه يا صديقي العزيز؟ هنا بنعمل حركه جامده جدا مختلفه شويه عن البيجز او الليميت. هنا انا ببدا اشوف الموبايل ابلكيشن بتاعي، ادي الموبايل بتاعي اليوزر بيبدا يسكرول داون كده، انا ببدا اديتكت اليوزر عمل سكرول لفين بالظبط. يعني مثلا وصل لحد هنا وانا عندي دوت نهايه السكرين، هو عمال يسكرول يسكرول يسكرول، اول ما يوصل لمكان معين المكان ده انا محدده انا هروح افتش على طول داتا جديده. ازاي يا هندسه؟ بحاجه اسمها يعني كتكنيكال هناخدها ان شاء الله في فلاتر، ولكن ككونسبت انا ببدا اشوف البيكسلز اللي اليوزر فيها، كل ما يعمل سكرول انا بشوفه هو وصل لحد فين. اول ما يوصل لمكان معين انا هبدا اجيب داتا جديده من الاي بي اي. يبقى انا دلوقتي هوصله لمرحله الانفينيتي سكرول. هسالك سؤال، لما بتفتح فيسبوك او تويتر او انستجرام وانت بتسكرول هل بتحس ان في باجينيشن عنده؟ هتقول لي لا، الا لو النت بطيء عندك، ها، عشان ما تفتحش وتقعد تجري وتقول لي هو في باجينيشن. يعني ما تتخيلش ان فيسبوك مثلا مش عامله باجينيشن، 100% عامله باجينيشن، ولكن كانهانسمنت لليوزر اكسبيرينس هو مش بيحسسك بده. انت وانت بتسكرول مش بتحس ان هو بيلود الداتا تحت، هو فعلا بيلود الداتا. يعني ما تتخيلش مثلا ان فيسبوك ابلكيشن بيروح يعمل كولينج ل1000 بوست عندك، لا طبعا، ده وانت بتعمل سكرول بيبدا يجيب لك الابديتد بوست، وطول ما انت بتعمل سكرول يجيب لك بوستس جديده وريفريشد بوستس انت اوريدي ما شفتهاش قبل كده. فهو بيديك
الاكسبيرينس اللي هي بتاعت الانفينيتي سكرول، اللي انت تقعد تسكرول من هنا لبكره هتلاقي بوستات جديده مش هيوقف نهائيا. ده اللي احنا هنفوكس عليه شويه في الجزء ده باذن الله. وبرده في الانفينيتي سكرول في تايب تاني كده لطيف جدا، واللي هو عشان بس لو قريت حاجه ما تبقاش ايه كونفيوزد شويه، في حاجه اسمها الكيرسر بيزد. ايه الكيرسر بيرز دي؟ بكل بساطه ان وانت بتسكرول انا ببقى عامل بوينتنج كده، لما يوصل للايتم رقم كذا ابدأ لود ليا مجموعة من الداتا الجديدة. ولكن الكيرسور بيزد دي بتبقى اكتر اللي انت توصل لاخر الصفحة. يعني انا لو عندي الصفحة اهي، انا اول ما اوصل لاخر الصفحة اللي هو الايتم رقم 20 واليوزر يشوفه، انا هبدأ اسكرول مجموعة من الداتا تاني. وخد بالك الكيرسور بيزد دي ساعات بتستخدم في فيسبوك، يعني مش هقدر اجزم لك بالامر، ولكن ساعات لما بتسكرول توصل للاخر فعلا وتلاقيه بيلود تاني. ولكن في بعض الاحيان بنلاقيها انفينيتي سكرول. طبعا التو تايبس مش مختلفين كتير، لان هو بيديك نفس اليوزر اكسبيرينس في النهايه، ان وانت بتسكرول في داتا كتير جديده بتبدا تظهر. طب تالت نوع يا باشمهندس اللي انت مستحيل تستخدمه طول ما انت موبايل ديفلوبر، لو استخدمته يبقى انت غلطان، اللي هي يا صديقي البيج نمبر. طبعا اكيد كلنا شفناها البيج نمبر دي، اللي انت بيبقى عندك في اخر كل صفحة كده متقسمة 1 2 3. صعب جدا تلاقيها في الموبايل ابليكيشن، صعب جدا جدا جدا، لانها كيوزر اكسبيرينس في الموبايل ابليكيشن سيئة للغاية. ولكن في الويب سايتس ساعات بتلاقي عامل لك ايه تحت كده بيج نمبر 1 2 3. فلما انت بتدوس على البيج نمبر دي خلاص انت مش بتبقى مهتم بقى انت عملت سكرول ولا لا. انت ممكن تدوس على البيج نمبر من فوق وانت ما عملتش سكرول، انت هتقول له روح جيب لي البيج رقم 3. متعارف عليه فين؟ في الويب سايتس اكتر. يعني ما تجيش تقول لي انا هستخدم في الموبايل ابلكيشن بتاعي بيج نمبر، محدش بيعمل كده، وبتبقى كيو اكس مش افضل حاجه. يبقى دلوقتي انا اديتك كل الانواع من انفينيتي سكرول، كيرسور بيزد، الاوفست والليميت اللي هو مشهور جدا وهنستخدمه، البيج نمبر اللي مستبعد جدا واحنا كموبايل ديفلوبرز ما بنستخدمهوش نهائيا. ودي كانت بكل بساطة مقدمة سريعة لذيذة عن الباجينيشن في العموم. لسه ما تعمقناش في فلاتر، ما كتبناش كود نهائيا، انا بديك الانواع بخلي دماغك تبقى عارفه ان والله في اوفست وليميت، اللي انا بديله ليميت معين 20، يعني هات لي من الداتابيز ماكسيمم 20 وسكيب ليا 40 ايتم، يعني هات لي من بعد ال 41. طب انا عندي لحد رقم 60، يبقى هات لي من بعد 60 اللي هو هات لي من 61 لحد 80. ادام انا مديله الليميت 20 ممكن اديله الليميت مثلا 50، يبقى انا هشتغل بنفس الايه السيكونس ده. الانفينيتي سكرول وانت بتسكرول قبل ما توصل للنهايه انا ببدا اعمل كول تاني للاند بوينت، تبدا تجيب لي داتا جديده ابدا اعرضها. الكيرسور بيز نفس القصه، ولكن بيعتمد انت وصلت فين على الصفحه. اول ما تشوف الايتم رقم 20 ابدا اعمل لي كولينج للاند بوينت. البيج نمبر مش مستخدمه نهائي في الموبايل ابلكيشن، ولكن تبقى عارف ان في حاجه اسمها بيج نمبر باجينيشن متعارف عليها اكتر في الويب. اشوفك بقى الفيديو الجاي ان شاء الله، خليك متحمس معايا، كوبايه قهوه ويلا بينا نكمل.